المواكب، اهل المطاعم اللي يريدون يفتحون مطعم دجاج، راح نعلمكم شلون الشيشون. زين، بالطريقتين. زين، هسه راح نبدي. هذا الشيش معروف، هذا الشيش نهايته قياس مال المشوايه تشدوها، هاي ثابتة. زين، اول ما نبدي نقلبها منين؟ من هنا، انتبهوا لي هنا على الدجاج. اول ما نبدي نشيش هذا راح نخليه وين؟ تعالي جاي، تعالي جاي. واو، نريد شوية كبيرة نصغرها حتى شنو؟ تصير هنا. هاي طريقه، هاي طريقه مال التشيش. هاي ثبتناها. تلحق هسه شنو؟ نخلي طاولة اللي تثبتها. تريد تشيش بدون هاي همنا، بس اللي مبتدئ ما يقدر يشيش. هاي طريقة. انا لازم اوقفها الشيش حتى اسيطر عليه. هاي ندخلها ببطنها. هاي الزايدات من هنا ومن هنا، يعني من هنا ومن هنا مال الدجاج، تخلوها ببطنها. هاي ثبتت وانتهت، بعد ما تتحرك. وراها نخلي هاي القطعة. هاي القطعة وين راح نخليها؟ باع العرض وباع القصف. باعوا بس انتبهوا عليها، هاي وحدة وهاي وحدة. هاي راح تصعد فوق حتى للثانية تشتغل، وهاي راح نخلي على مود الافخاذ تشلب بيه. هسه راح اعلمكم عليها. وين خلينا؟ هنا. هاي طريقة، باعوا هاي طريقة حتى يتشلبن ذني وياه. خلي الثانية تشيش. أول ثلاثة راح أخليها أعلمكم شلون الشيشون. هاي الطريقة. باعوا وين صارت؟ هاي باعوا صار الوجه شنو؟ مستوى واحد. زين، نخلي الطابة بهاي الطريقة. هاي الثالثة. شلون صارت؟ نخلي مثل ما قلت لكم. باعوا هاي وين؟ العريضة منا مقلوبة، وهاي دي فوق حتى تشلب الثالثة. اللي اصحاب المواكب، اصحاب المحلات، اللي يريد يتعلم. باعوا هاي طريقة. هاي وهذا العرض، هذا العرض وين يصير؟ عمود الافخاذ تشلبه. خل اكمل واشلب لكم اياها. زين، هاي الثالثة. باعوا هاي الطريقة. باعوا شلون؟ هسه ايش راح اخلي؟ القفل. القفل يا هو خلي واحدة من هاي نقفل بيها، قعدها. من تحت هاي نخلي هذا يا هو ابو البرغي. هذا ابو البرغي، هذا القفل يسحونه. هذا اللي بدايته من هنا نهايته، بس هذا اعرض افتح عمود يشد بيه شو اسمه الراس مال الافخاذ. اقفله زين بحيث عمود لا يستوي. هسه باعوا شلون صار بهاي الطريقة، كلهن مستوى واحد ما يختلف منا ومنا. هسه ايش راح نسوي؟ هذني مثل ما قلت لكم اقفله زين. هذا هذني الافخاذ ما تشيش هذا الشيش. هاي صار هذا نفس الحالة، هم نفس الحالة.. او اللي جوا خليه. يعني شيء بسيط ترى سهل يعني. هاي الطريقة. هسه هاي كمل، هذا هو الشيش، هذا كمل. افره هيك، شو اسوي؟ الاجنحة هاي الطريقة، الأجنحة ترفعهن لي فوق. هاي هاي الويهن، لا تقصهن، ما يحتاج. اكو بيهم يحبون الأجنحة، يحبون ياكلوهن. هذا تقل هاي فره هيجي، بعد لا يظل يفتر بي وياك ولا يتقلب منا ومنا ولا ابد. هاي بعد شلون صارت؟ بعد الشكل. خل اعلمكم، تعال شوي دجاج، هاي خلي فرها بس فروها هيك. هاي الطريقة، الأجنحة صعدن لي فوق. اللون من هنا اللي هنا شلون صارن؟ شوف انتبه عليها، حتى حلوة تطريزتها حلوة، حتى لا تظل تتقلب ويا شو اسمه، كل ما تستوي تقوم تشمر نفسها، لا تثبت هيك. هاي طريقتها مثل ما قلت لكم. باعوا انتبهوا شلون فريتها هسه هيجي، لا تعوفوها هيجي ولا تقصون. زين هاي طريقتها، وهاي طريقة الشد. راح افركم اياه من طول لطول، شوفوا. هاي مال التشيش. هاي اذا ما عندك ماطور تثبته هنا وتخليه. هذا اول ثلاثة خليناه. هاي طريقه بعد ما خليناه. باعوا ثلاثة سويه، ما يفترن منا ولا يفترن منا. باعوا حتى من تفروهن ما عليهن شيء. باع الاجنحة شلون صارت. هاي طريقه. باعوا هاي ثابتة، هاي طريقتها. وراح اعلمكم همينه بعد شلون تشوون نفس الفيديو هذا.